السلام عليكم الخوت، كي دايرين؟ لاباس؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. معكم منصف رايدر. هاد الفيديو غنهضروا على الاثمنه ديال جميع ال SH ات من 125 حتى 350، جميع الموديلات. خليكم معنا. Vai tomando, vai jogando, vai tomando, vai jogando. Você dançando. نبداو باول SH، هي ال SH فراشة. SH فراشة نلقى فيها ما بقاش، ولكن تقدر تلقى شي بياسات اللي هما نقيين قلال بزاف. الثمن ديالها من 20,000 درهم، 2 المليون، شي حاجة نقية نقية بزاف، zéro polyester، zéro مشاكل، فهمتيني؟ تقدر تلقاها بديك 1.5 مليون، تقدر تلقاها حتى ب1 مليون، فهمتيني؟ ندوزو ال SH robot. ال SH robot هادي ملي تبغي تاخدها قلب ال carte grise، حيت فيها مشاكل بزاف. فيها ال son باش تعرفها واش ترقيم سابق ولا ال son. نبداو بترقيم سابق. ترقيم سابق الثمن ديالها في 125 تيبدا من 3.5 المليون، من 3.5 المليون حتى هابط على حسب النقعة. وال son، ال son تيبدا الثمن ديالها من 2.5 المليون حتى 2 و3000 درهم. شي حاجة نقية حتى هي، وقلبها مزيان، وكما قلت لك قلب ال carte grise، قلب ال carte grise ضروري. ندوزو ال SH Smart، ولا كل واحد شنو كيقول لها، كاين اللي كيقول لها المكانة. الثمن ديالها، هذا الموديل بعدا خرج من 2017 ل 2019، الثمن ديالها تيبدا من 4 المليون وانت هابط على حسب النقعة. حتى هي فيها شي حبات ال son. هادو اللي قلت لك كاملين، هاد ال SH، تقلب ال carte grise ديالو. يقدر هو يكون بايعك على اساس انها ترقيم سابق وانت راك مع وهي راها ال son، فهمتيني؟ هادشي علاش ديما قلب ال carte grise، ما فيها باس. ندوز اخوتي ال SH 300 Smart ولا الروبو ملي بغيتو. المهم اخوتي، ال SH 300 فيها جوج الانواع، كاينه الروبو وكاينه ال Smart. نهضرو على الروبو بعدا. الروبو كيبدا الثمن ديالها من 3 المليون حتى 2.080 مليون درهم. غتقولوا لي هاد الثمن قليل، ولكن هاد الثمن الصراحة حيت فيها بزاف المشاكل هاد ال SH 300. ال SH 300 Smart الثمن ديالها تيبدا من 5 المليون حتى 6 المليون. الثمن ديالها ما هبطش من شحال هادي، هو هكا الثمن ديالها من 5 المليون حتى 6 المليون. شي حاجة نقية، شي حاجة نقية ب6 المليون. نهضرو على SH 350. 350 كاينة version classique، حنا اللي تنقولو لها كلاسيك، وكاينة version sport. ال version classique تقدر تجيبها بديك 6.5 المليون حتى ل7، شي حاجة نقية 7.001 مليون درهم بحال هكا. SH 350 sport، sport كيبدا الثمن ديالها من 7 المليون حتى 7.5، 7.600، 7.800، صافي. ال SH 350 2025، 2026 راكم عارفينهم double V. دابا من 8 المليون حتى 9 المليون على ما اظن، فهمتيني؟ دابا SH فيها بزاف د الانواع، فهي خصك تقلب مزيان. علاش؟ حيت هاد الموطور مشبوه، باش تعرف هاد الموطور مشبوه غير عند البوليس. خصك تعرف شنو تاخد، ماشي غير تاخد اللي كان. خصك ضروري تقلب ال carte grise في جميع هاد ال SH اللي قلت لك. خصك تقلب ال carte grise. ال carte grise يا اما غادي تكون importée neuve، يعني جاية من برا، كاينه ال son، اما ال VEP. ال VEP شنو كتعني؟ ال VEP هو خارج من ال saisie، خارج ولكن circulé، ماشي avarié. وكاينه شنو دابا قلنا؟ وكاينه الترقيم السابق. الترقيم السابق راكم عارفين ولا ما عارفين؟ واش هادشي اللي قلت دابا ديال ال carte grise قلنا نديرو في الفيديو الجاي. نتمنى خوتي تكونوا استفدتوا، وقولوا لنا شنو نديرو في الفيديو الجاي، وما تنساوش تدخلوا عندنا الانستغرام. مرحبا بكم، ونتمنى تكونوا استفدتوا. تلاقاو في فيديو جديد.